مساء الخير حبيبة قلبي، وشراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيت نرحب بكم كامل كامل، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي اللي هي قناة ماما ميمي للطبخ. نرحب بالمشتركات الجدد اللي انضموا للقناة تاعي، نقول لكم مرحبا بكم والدار داركم. وقبل ما نبداو الفيديو ولا المحتوى تاع نهار اليوم، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. شوفوا حبيباتي، اليوم نقول لكم حاجة، كلام هذايا ديروه في عينيكم. كاين بزاف اللي عياتهم هموم الدنيا، نقول لكم بقى غير قليل، لازم الصبر والصبر والصبر. وبزاف كاين منا اللي ما عندهمش هذيك الميزة تاع الصبر ريتو، mais لازم تصبروا اكيد مع ربي سبحانه رايحين تنالوا. يعني ربي ينحي لنا حاجة ويعطينا حاجة، فيها حكمه هذه الحياة، باش ربي ينحي لك حاجة ويعطي لك حاجة. ربي سبحانه هو اللي راهو يدبر في الامور. برك نفكركم ما تنساوش حاجة، دايما تشكروا ربي وتحمدوه، دايما تقولوا الحمد لله والشكر لله والدعاء، وربي بقدرته ان شاء الله يمسيلكم ينحي لكم كامل هذوك الهموم. دايما نقول لكم الصبر ونالوا وحمدوا ربي. هذا ما كان حبيبات قلبي. واليوم يا الزينات يا الفحلات يا يما، اليوم الروتين محفز، غير الشطارة الزرازق الرغاوي. خلطها، قال لك خلطها تصفى. ماما خلاص حفظتوني هكا دايرة نريمان. mais شنو نقول لكم، الدار ولات تولول تولول تولول، ريحه النقا وحدها يكذب عليك الكاذب. انا ريحه رمضان راهي تنفنف تعبق في داري. نحب كي نحكم هذيك الدار ننقدها نخدم هذاك الشغل، يعني la veille تاع رمضان انا pour moi comme si العيد، هذيك الفرحة باش نستقبل شهر رمضان الكريم وحدها يكذب عليك الكاذب. تقعدي دقيقة الاخرانية وانت لا لا ندير هذه لا لا هذه لا لا لازم نسيق avant نجوز، يعني الدار والله داري كانت نقيقيه ما نكذبش عليكم. شفتو درت nettoyage وصبغت et tout، mais حبيت اليوم نعاود هذاك الشغل à fond باش au moins اليومين الاولاني تاع رمضان واحد يباسي وقته غير في قراءة القرآن والدعاء، ونسي نوصلوا هذيك الصلاة دايما في وقتها. وتعرفوا الكوزينة تاخذ من وقتنا، يكذب عليك الكاذب اللي يقول لك الكوزينة ما تاخذش من وقتك، تاخذ الكوزينة من وقتك. alors انا سيت اليوم درت le maximum تاع الشغل، نقيت كلش. انا نقول لكم ما كاش تخنا ما طليتش عليها. الخزانة خزانتي تمنوني حليت لقيت هكا جهة تاع les pantalons شغل بدات تتواسى شوية هكا تمتم، عاودت واسيتها. قلت ناري نرحي كل حاجة من راسك، لازم داري تكون parfaite اليوم. كما قلت لكم ريحه رمضان وحدها ان شاء الله يدخل علينا بالصحة ولهنا وعلى جميع الامة الاسلامية وعلى جميع امه محمد. شوفوا انا كيفاش نخدم شغلي، normalement كولفتو كيفاش ناريمان ندير. زعما تيك بديت بيتي حتى وين راني سيقتها ومسحت الغبرة et tout، ما نصوتيش زعما تيك بيت البنات ولا الصالون، لا لا، نستنى بيتي تنشف نرتبها ندير لها البارفان تاعها ندير لها كلش ونخرج منها. هيا يقولوا لي شكون كيما انا. شوفوا كل وحده والشغل في دارها، يعني ما حش نجي نوري لكم انا كيفاش ديروا ولا، mais كل وحده عندها méthode تمشي عليها. انايا لقيت هذه la méthode تساعدني. par contre شوفوا كيفاش كي كنت في دارنا لا لا زعما ديك كنت نرفد كاع الدار et tout، ومن بعد ديك نجيب السياق حتى الدروج للسحين et tout باش نطلع نرتب هذاك الترتاب. par contre في داري لا لا تبدلت la méthode تاعي. يكذب عليك الكاذب، يعني كل وحده ودارها وكل وحده و la méthode تاعها. انا هذه شوفوا سبحان الله كي كنت عاتق كانت عندي méthode، تزوجت ولات عندي méthode. يعني كل وحده دير واش يساعدها. l'essentiel خدمي هذاك الشغل تاعك بالرتب وبالنقا، ما تزربيش هذيك الخفة ما دير لك والو في الشغل، au contraire روحي معاها غير بالعقل بالعقل، وقت ما كملتيه كملتيه. شوفوا انا كيما دوكاتيك راني قلت لكم درت ال ménage à fond، يعني ونقيته، ما كاش عفسه كش تخنه ولا ركنه ما طليتش عليها هكذا. ومن بعد كي تكملي تدخلي عطيها هذيك التدويشه الله الله بالطبع والشان، وتجبدي شعرك وديري هذيك الريحة وبيجاما تكون نقيقيه، تقعدي à l'aise حبيبتي. surtout غدا ان شاء الله كيما تعرفوا ان شاء الله ولا صمنا ولا قالوا لنا غدا ان شاء الله رمضان، يعني واحد يكون مريح، ينوض الصباح à l'aise، يسمع الصباح يصلي هذاك الفجر، يقعد يقرا في القران ديالو، الاذكار ما تنساوش الاذكار، الحوقاله، الاستغفار. هادوما ما تنساوهمش كامل، دايما لازم تعطروا بهم فمكم. الصلاة والسلام على رسول الله. على بالي بلي تعرفوا et tout، mais نزيد نقول لكم هكا باش نحفزكم حبيباتي، ما تنساوهمش الذكر تاع ربي سبحانه، ما تنساوهاش كامل في رمضان. كما تعرفوا رمضان يجينا خطره واحدة في العام، نبروفيتيو le maximum، بروفيتيو على قد ما تقدروا في طاعة عز وجل، طاعة ربي سبحانه وحدها، ودعوا، اكثروا من الدعاء، والحوا في الدعاء. ان شاء الله ربي يعطيكم ليا وليكم، ان شاء الله ربي يعطيكم الخير والخمير ويعطيكم ما تتمنوا، امين يا رب العالمين. انا كيما راكم تشوفوا خلاص بيتي نقيتها وكملت الدغا، نشوف انا هذا الدغا ال moral يروح لي، mais bon قولوا لي هنايا واش روماركيتو défaut في الدغا، اللي خلوا لي في ال commentaire اللي عرفت ال défaut في الدغا تقول لي وشنو هو. نقول لك يعطيك الصحة يا الخياطة، معليش رانا في عواشريتو، راكي مسامحة دنيا واخره يا حبيبتي. دوكا هذيك بيت البنات هنايا كانت نقيقيه، جوزت لها كان الشاف، عاودت بلاصيت لهم les couvre-lits ديالهم، درت لهم les draps تحت جدديتو، عاود فرشت لهم tapis، درت لها البارفان وصلاة النبي. وراني نحلف، شوفوا ملي راني بديت وانا والله ونلقى تخشى، والله ونلقاكم بريتو الالوان، وراهو نلقاها les jouets مرميين. واش نحكي لكم، اللي بديت نخمل فيها وانا نحلف حتى وين كملت وانا مازالني نحلف، هم يضحك وهم يبكي. هنا juste ما بعد هاني صوتي من البيت بعيد باش تشوفوا روتين حقيقي، يعني ما زدت عليكم ما نقصت. هنا juste للصالون رفدتو كامل et tout. انا شوفوا كي نواسي دائما الثقة نعاون نجوز لهم les volets، نشللهم مليح بالماء ونبرق الزجاج. les tapis خرجتهم يتمشوا، انا ما نحبش نرفض برا les tapis، ما نحبش نرفضهم برا، نحب ننفض على الناس، ما نحب الناس ينفضوا عليا. هذه باش نقولها لكم، انا مانيش من الجغ نفض ولا نفض، لقاوني نفضها هكا خفيف من الجهة اللي مليها، ماشي كاع من الجهة هذه اللي منا. ما نحب نفض على الناس وما نحب الناس ينفضوا عليا، نخرجهم صح يتمشوا، المخايد الزرابه et tout كامل يتمشوا. ومن بعد كي نجي نكمل نسيق et tout مع الترتاب نعاود نولي ندخلهم. ونجي نقول لكم تاني كانت فيا واحد الطبيعة يعني شوية عيانه، mais بصح راني نقص فيها. كنت زعما كي نرتب et tout نخلي طاقتي محلولة هكا، نخلي التيقان كي surtout كي يكون نهار شباب نخلي هذيك الطاقة محلولة. دوكا وليت نغلق. علاش وليت نغلق؟ نحس هذاك شغلي نخدمك شغل يعاود يولي يدخل غبار، يعاود يدخل لي كلش. نقول معليش نخلي تدخل السميشه، يدخل يتبدل شوية الهواء. هو شوفوا tant que تحلوا تيقانكم الصباح بكري، تبكروا تحلوا هذوك التيقان وتخدموا شغلكم، ومن بعد زعما ديك maximum 10 ل11 تكونوا يعني رتبتوا et tout تغلقوا طاقتكم. صدقوني هذاك الهواء تاع الصباح خير من هذاك الهواء تقعد نهار complet هذيك الطاقة تاعكم محلولة. de un باش تيفيتيو عليكم الغبار وهذاك التراب et tout، وتنقصوا على روحكم الشغل. ودائما نقول لكم التيقان تاعكم حلوهم الصباح. انايا غير نحل عيني الصباح direct mode تيقان، راجلي الصباح يلبس هذيك la veste، البرد البرد البرد، نقول له لا غالب انا شوفوا tant que يسخن فيا الدم خلاص نشرح كامل الدنيا ونبدا هذاك الشغل. ولا غير قبل ما تخرج بنتي وقبل ما تروح l'école نحكم كامل هذيك الدنيا، نحل تيقان، نخرج الفراش، نحب يتبدل الهواء، يكذب عليك الكاذب. حبيباتي شوفوا، وليت دائما نسيق بالباترا. علاش؟ ما ترغيش بزاف الباترا، ما ديرلكش الرغوه. والحاجة اللي تعجبني في الباترا شتو كي نحكو زعما ديك ايزيس وجافيل، ومن بعد تيك تجبديه بال frottoir، ومن بعد تعاودي ترمي الماء تنحي هذيك الرغاوي، ومن بعد تعاودي تقصحي كيما نقولوا حنايا. par contre الباترا ما ديرش الرغوه بزاف، تعطيك ريحه هايلة، تنحي لك البكتيريا يعني. وشنو تاني الحاجة اللي فيها مليحة، تجبدي بال frottoir وتقصحي والارض تاعك تولي تولول تولول. دوك تشوفوا معايا هنايا، يعني البطرة وحدها في التسياق، خذوها مني كنصيحه. زيد نصيحة اللي نعطيها لكم تاني باش تقعد لكم ريحه النقا تقعد في الدار، وريحه زعما تيك البطرة ولا ريحه الصانيبون ولا ريحه هذاك، يا ربي راح لي اسمه، mais bon قلت لكم باش تقعد لكم هذيك الريحة. سيو دائما كي تسيقوا سيقوا بماء دافي، دائما سخنوا الماء وديروا هذاك الماء دافي في البيدون تاع التسياق تاعكم حاشاكم. والله غير صدقوني غير الريحة هذيك تقعد مضينه معاكم نهار كامل، هذيك الريحة تاع الصانيبون ولا تاع البطراء. هذه خذوها من نصيحة من عند اختكم لوجه الله. وزيدوا قولوا لي نتوما كيفاش زعما ديك راكو توجدوا، واش راكو ديروا، كل وحده وكيفاه، كل وحده ومقدورها وكل وحده وصحتها. كاين اللي في الصحة خاينتها، وكاين اللي الجيب خاينها، وكاين اللي رزقه خاينه، كل واحد وكيفاش. كما دايما نقول لكم البيوت اسرار، دايما نقول لكم البيوت اسرار، ما تعرفوش واش كاين في داري ولا في دار واحد اخر. ولا انا كنت تشوفوا واش راني ن partager معكم في مواقع التواصل الاجتماعي، راكم تشوفوا فيهم، مانيش زعما ن partager معكم 100%. خلاص نعرفوا donc نعرفوا دارها ونعرفوا انايا. شوفوا واش راني ن partager معاكم في مواقع التواصل الاجتماعي، باش نقولها لكم يعني هذه مليحة 10% من حياتي، sinon كاين بزاف حاجات ما تعرفوهمش، ما نقدرش ن partager هم في مواقع التواصل الاجتماعي. انا واش ن partager معكم؟ روتينات، وصفات، تحفيزات، وش شريت، ودايما ماشي واش نشري، ماشي كل حاجة نوريها، ماشي جميع حاجة نشريها نجي نقول لكم c'est bon راني شريت هذيك الحاجة ودرتها محبة خاطر يعني، ولا زعما تيك هضرت هضره ماشي راني نقصد بنادم ولا هذه، باش نوريها لكم ونقولها لكم هكا بين قوسين. يا اخي انا هضرت هضره للجميع باش كاع الناس يستفادوا. واش راني نقول؟ انا جيت هنايا باش نفيدكم وانتم تفيدوني. انا نفيدكم، نعطيكم نصائح، نعطيكم روتينات، نعطيكم وصفات، نحفزكم، نشطركم، نقفزكم، وانتم تاني تفيدوني كي تشوفوا les vidéos تاوعي، تجوا تخلوا لي هذاك التعليق الشباب اللي شافت كاش عفسه كلها كي تجي تقول لي، فهمتوني؟ نتقاسموا كشغل يكونوا عندنا افكار مشتركة. هذا ما كان. sinon زعما تيك باش ن partager معكم يعني 100% ولا لا، لا حبيباتي ماشي 100%. دائما نقول لكم البيوت اسرار، وكاين حاجات في كل دار، كاينه حاجة مخفيه في كل دار، كاينه حاجة مخفية هكذا. يعني واحد يسيي ما يدخلش الخصوصية تاعو 100% وما يهدرش على حياته الشخصية 100%. حبيبات قلبي، وهنا بعد ما كملت الترتاب تاع الصالون، دائما نحكم هذاك البشيت ونبدا بيش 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 حتى نلقى القلعة خلاص. شكون كيما انا؟ قولوا لي. كي نحكم هكا les brumes هادو تاع الدار et tout ونبدا ما نفيقش روحي، نبدا هذا tapis، هذا panneau، هذا store، المخايد، ما نطلق حتى بلاصة اللي نلقاها نواسي نفشفش فيها. mais ريحه نقا وحدها يكذب عليك الكاذب، نعمه والحمد لله. واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وروحوا تشوفوا الوصفة ولا التحلية نتاع نهار اليوم، تحلية بزاف بزاف بنينه. كنت شاركت معكم déjà تحلية تاع الفراوله، دارت عندي ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي. هذه التحلية presque تشبه لها، زدت لها واحد المكون راح يعطيها واحد البنه، تجي grave grave بنينه، خفيفه، تمسح على القلب. سيوها ورجعوا لي الخبر. هنايا كان عندي la fraise، نصيب اللي كتبوا ربي. La fraise تاعكم حاجة باينة تكونوا شلتوها ويعني عقمتوها بشوية خل ولا، et puis لهنايا تجي قطعها هكا des carreaux يكونوا صغار. كيما قلت لكم هذه التحلية زدت لها واحد المكون عطاها واحد البنه، comme si راني ناكل في ال pâtisserie. وشنو؟ ماشي ديك ال pâtisserie الحلوة اللي تقهمك ولا، تجي grave grave بنينه. دوكاتيك هذه تحلية حاجة باينة تقدموها في كؤوس ولا des verrines ولا des ramequins، واش كان عندكم. دائما نقول لكم حبيبه قلبي الجود في الموجود، واش كان عندك ديري. de un l'étape الاولانية نجو نقسمو هذيك الفراوله تاعنا في verrines على كميات يكونوا متساويين كامل كيف كيف. Puis حبيباتي نجوزو l'étape numéro 2. L'étape numéro 2 هنايا وزدت عندي زوج مغارف ديال السكر تاع الشاي يكونوا كبار. واش عندنا تاني؟ عندنا كاس ديال الماء وعندنا paquet تاع flan goût fraise. هكذا حبيباتي. نعاود لكم المقادير: زوج مغارف كبار ديال السكر، سكر normal، و paquet ديال flan نواره fraise، وكاس ماء. نحطوهم فوق النار حتى وين يغلو معانا. انا علاش؟ تقدروا تزيدوا السكر، تقدروا ما تزيدوش. انا زدت السكر parce que la fraise تاعي ماشي حلوة حلوة بزاف، حلوة يعني ماشي حلوه، mais على بالي لو كان زدت لها مع هذا ال flan et tout الحلاوة ما تجينيش قيس قيس. انا يعني دوقوا toujours هذيك la fraise تاعكم، دوقوها. هنا بعد ما غلاها معايا هذاك ال flan والسكر، نجو نفرغوه فوق la fraise تاعنا اللي كنا درناها في les verrines. حبيباتي بعد ما. تقسموها على كميات تكون متساويه، يكونوا كامل كيف كيف. L'étape 2 هذه لازم تدخلوها الفريجيدار، تخلوها تشد روحها شوية في الفريجيدار باش نكملوا l'étape numéro 2 و 3. L'étape numéro étape راني l'étape راني جاني الضحك سبحان الله. روحوا نكمل معاكم. قلت لكم دخلوها الفريجيدار، بعد ما دخلوها الفريجيدار تشد روحها هكا شوية مليح. ندوزو تشوفوا دوك هذيك واش نديرو. Et puis هنايا واش عندنا؟ عندنا deux yaourts هكا ديك يكون goût ديال ال fraise. عندي العبر تاع لاتاي اللي عبرت به chantilly moins deux doigts. وهنايا هذه هي l'étape اللي قلت لكم تزيد لها بنه بنه للتحليه تاعنا تاع اليوم. هنا كانت عندي جينواز، انا الجينواز هكا فتتها غير بيدي، تحبوا جينواز تحبوا biscuit، mais انا اعتمدت جينواز، كنت قادرة ندير بسكوي نرحي بسكوي. علاش اعتمدت جينواز؟ يعطيها واحد الخفة واحد البنه grave grave بنينه. نجوزو نكملوا الوصفة تاعنا. ماذا بيكم الياغورت يكون بارد مليح، انا درته في ال congélateur ونسيتو، خالتي خروفه تنسى. هنايا شوفوا باك تقولوا زعما ديك شبيه تكرط بات الياغورت جيعانه ولا نعرفكم شويه. درتو في ال congélateur ونسيتو، راني نحبط فيه ما حبش يحبط من باطة الياغورت. شوفوا الفوقاني ما جبتش معايا 100%، من تحت ولا غير جمد، راني نضارب مع هذيك الباطه تاع الياغورت هكا خرج فيه ما حبش يخرج. Mais bon ما ديروش كيما انايا. هنايا درت له هذاك قلت لكم عبرت بالفنجان تاع لاتاي، نقصت له deux doigts. علاش انا يا زعما ديك شونتيي ما عبرتش بالباطه تاع الياغورت؟ ولا راني حابة نتحصل على كريمة تكون خفيفه، مانيش حابة هذيك الكريمة تجيني كيما الشونتيي هكا تكون ثقيلة ولا لا لا، راني حابة هكا crème légère هكا تكون تحسوها خفيفة كي تاكلوا هذه التحلية ما تحسوش بهذاك ال goût تاع الشونتيي بزاف. شوفوا انا الكريمة اللي تحصلت عليها، par contre كي نجوز هكا بمغرف ما تحبطش تقعد، شتو هذه هي القوام تاع الكريمة اللي تحصلنا عليها. Et puis كي تدخلوها الفريجيدار تزيد تشد روحها هذه الكريمة، وشنو تكون معاكم كشغل شتو كيما les crèmes dessert يكونوا هكا خفاف، هذيك هي الكريمة اللي تحصلوا عليها. ما نحبش انا les crèmes هذوك اللي يجوا تقال تقال في les desserts، parce que علاش تضربي مغرف زوج خلاص يقهموك ما تحبيش تزيدي. Par contre هذه التحلية ديروها ورجعوا لي الخبر، grave grave بنينه، وديروا لها la génoise. راني ناكد على la génoise. زعما ديك التحليات هذوما تاع رمضان اخدموا جينواز تاع زعما 7 8 10 حبات بيض وفتوها هكا وخبوها في بلاصة ما فيهاش الرطوبة ما فيهاش l'humidité، تلقاوها كي الحسنة les desserts تاعكم. هنايا بعد ما جمدت معايا الطبقة الاولانية درت la génoise، et puis نديرو هذه l'étape troisième ديال الياغورت اللي يكون goût ديال ال fraise مع la chantilly، واحد البنه بنتها تقتل، صدقوني. تاكلوا المغرف الاولى بعد ما تفيقوش لل deuxième، بعد ما تفيقوش كيفاش تكونوا كملتوا هذه التحلية، tellement تجي grave بنينه وتجي grave grave خفيفه. انا عجبتني والله غير تمسح على القلب. ان شاء الله حبيباتي نزيد نتقاسم معكم، كاين بزاف تحليات راهم ان شاء الله نشاركهم معاكم في شهر رمضان المبارك ان شاء الله. راكم تعرفوا نحبوا غير هادوما les desserts الحفايز هكا الخفاف. حبيبه قلبي هنايا جيت نوري لكم التحلية في الشكل تاعها النهائي، جات واش نحكي لكم، جات grave هايلة. وهنا واش نحكي لكم، كانت الدنيا نقيقيه والنقا ريحه النقا تنف نف تنف نف، وتزيدي تحطي هذاك ال dessert وتستبنيه ومولا بيتك قدامك وبناتك قدامك، نعمه والحمد لله. دائما نقول لكم حمدوا ربي على ابسط الامور اللي يكونوا عندكم، حمدوا ربي. نتمنى الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم والفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. دمتم في رعاية الله وحفظه.